طبعا احنا الان في مرحله اختبارات للاعبين في مدارسهم، واداره النادي تولي هذا الجانب اهتمام كبير بالتعاون مع اولياء الامور. ما تحقق في الفتره السابقه طبعا هذا جاء بتضافر الجهود كل من جهاز فني، جهاز اداري، اولياء الامور. طموحاتنا للمرحله القادمه طبعا ان نواصل المشوار بنفس النجاحات ونقدم مستويات افضل. لا يهمنا النتيجه الان، ولكن يهمنا يكون عندنا لاعبين يستطيعوا خدمه النادي في المراحل المتقدمه ان شاء الله. راح يكون التركيز مطلوب، الاداء لازم يتسم بانضباط تكتيكي عالي، على اساس انه طبعا اقوى الفرق، اقوى 10 فرق راح تكون ضمن هذه المجموعه، وكل مباراه راح تكون مباراه صعبه يجب ان يحسب لها الحسبان. احنا فتره الاعداد عودنا اللاعبين انه احنا كان عندنا ثقه باللاعبين، انه احنا هدفنا الاول هو الوصول الى دوري الدرجه الاولى، ومن ثم التنافس على لقب الدوري. بصراحه مستوى اللاعبين وانضباطهم وتعاونهم مع بعض خلانا نطمع اكثر انه ننافس على لقب الدوري. First, I must say, because I'm very happy about this generation 2003. Why? Because these kids first he like football, and every day I expect and prepare training for 16 to 18, sometimes 20 players. These kids they have discipline and come to do everything what we want about him. This is most important, and I'm sure also his parents support him to like the football. In the future, I expect this is very good generation, and at this moment we finish all the tests about jump, long jump, high jump, skills, and after that, after 3 or 4 months now, how much we work together, I see and I think everybody he see small improvement. But of course, this is sensitive phase for this guy. He's young, and sometimes for 1 month or 2 months he be long 2 or 3 centimeters more. We must protect body and protect all physiology for him, but lie body and improve. أنا أستاذ كواري، لاعب فريق الجيش، قائد نادي الجيش تحت 13 سنة، وتم اختياري من كابتن عبد الرحمن سعيد ومحمد العجي، وإن شاء الله أحسن ظنهم ويكون لاعب جيد وأحضر تمارين، ولازم كل فريق يكون يوجه لعيبه ويساعدهم ويلتزم في التمارين.